اسم لكم اسم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رانا عند cyber restaurant، cyber café. يعني هنايا جماعة الانترنت راهم branchés واعرة باش دير interview لداخل. وعلاه؟ خاطرش ال silence، الناس كامل راهي خدامه. موضوعنا اليوم هو الفيس بوك، وعندك يحكمك بوك. عندك فيسبوك؟ اسمي انا؟ لا فيسبوك عندك؟ لا ما عنديش. يا خويا خاطينا فيسبوك، باين حنا ماشي تاع فيسبوك، لا غالب فيسبوك هذا داروا بحاله وماشي داولنا. شحال عندك amis في الفيسبوك؟ واحد 190 هكاك ولا 190 كاع يصلحوا؟ كاين اللي يصلح كاين اللي ما يصلحش. ولا ما يصلح لا ما تقيسش la corbeille. كاين زوج. شنو؟ واحد عنده 200، واحد عنده زوج. شكون هما هادو les amis تاعك؟ كاين يما وبابا وانا. هم معاك في الفيسبوك؟ ومعايا في الفيسبوك. عندك des amis وعندك des amies. كاين. اكد لي عليها. وحده amie و69 ami. تسمى وحده جنس لطيف و69 جنس خشن. بارك الله فيك. Est-ce que واحد كي يتعرف على وحده في فيسبوك، صراو حالات انهم تزوجوا؟ ما هذه ما على بال، ما شكيتش فيها. أما الفيسبوك هذا خرطي. خرطي هذا فيسبوك. انت ما كان والو، فيسبوك انت خرطي. ما شكيتش، ناقص بزاف زواج هذا، ما شكيتش واحد 20% بالك ناجح. وفي هادو 600 شحال عندك من راجل؟ شحال عندي من راجل؟ من جنس خشن. كاع رجال وواحد طفل. Ami. كاع ami. وهذه ان شاء الله، ان شاء الله هذه راك ناوي هذا الزواج؟ هذيك هي الزواج، على هذيك راهي وحدها. هذا راه عنده وحده ناويها للزواج، ان شاء الله نتمنى لكم زواج سعيد. صح؟ تسمى انت فيسبوك. فيسبوك. وهي؟ فيسبوك. انت تشوف الزواج est-ce que هذا الزواج يكون ناجح بهذه تاع الفيسبوك؟ ناجح 100% خير من تاع واسمو. Oui لا oui ما تضحكوش، علاش كنت تضحكوا؟ ناجح. Jamais. كيفاش jamais؟ Non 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 non. Non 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 علاه؟ زواج électronique disons، اذا قدرنا نسميوه هكذا. زواج électronique ما عنده حتى فايده. هو يطيحون en panne تاع الفيسبوك، يطيحون en panne كيما الميكرو، الانترنت des fois كاينه des fois ما كاش، كي هكذاك الزواج تاع الانترنت. ما خرطي. خرطي. قول لهم بلي فيسبوك خرطي. ماشي فيسبوك خرطي، الزواج تاع الفيسبوك. الزواج تاع الفيسبوك خرطي. بركاو ما تمسخروا، بركاو ما تمسخروا بينا، تزوجوا في فيسبوك. ما شكيتش parce que les relations تاع فيسبوك كاع يخلصوا مع الفيسبوك. عندك فيسبوك؟ عندي. شحال عندك amis في الفيسبوك؟ 7. شحال؟ 7. كي والو، كاين اللي عنده 250. شنو ندير له انايا؟ انت علاه ما ديريش بزاف؟ هكذا. صح. وهادو 7 شكون هما؟ صحاباتي اللي يقراو معايا. وعطيهم اساميهم باش ديري لهم au moins اهداء، واسمهم؟ وحده زينة، وحده آية اللي معايا دوكا، وحده واسمها ليليا، وحده هبه، وحده منال، الاخرين نسيتهم.